لحد ما اجيب الشغل وكده. بس عادي، استحملي بقى. ولا لا يهمك. سنة الحياة بقى زي ما بيقولوا. اكيد طبعا. أهم حاجة مرتاحة في الشقة دي، نفسيتك هادية فيها. اه مرتاحه فيها قوي. طب كويس والله، طمنتيني. أنا هنزل بقى أشوف أصحابي أقعد معاهم شوية على القهوة، وبعد كده أبقى أجيلك بقى. ماشي؟ ما تخليك شويه يا محمد. يا ما احنا قعدنا كتير مع بعض بقى، هشوفهم واجي تاني. ماشي ماشي. ماشي، براحتك خلي يا بالك من حبيبي. نفسك. ماشي. لو في أي حاجة احتجتها رن عليها على طول. اكيد طبعا. يلا. ماشي. سيبني لوحدي تاني. يا نهار اسود. بص يا اخويا، انا عايزه اقولك على حاجه بس ما تقولش لحد. يا بنتي في ايه؟ قلقتيني، قولي. انا كنت نايمه عادي في الاوضه، فجاه لقيت اختك بتصحيني، فصحيت عادي بقول لها في ايه، لقيتها اتخضت من وشي وتقول لي انت وشك عامل كده ليه، وتعبت وفضلت تجري، فببص في التليفون ما لقيتش وشي في اي حاجه، مش عارفه في ايه، ولا اختك مالها، ولا ايه اللي حصل. يا ستي مش اول مره تعملها، ده قبل كده دخلت عليا برضه وقعدت تقول لي ما اعرفش انت مالك شارك عامل كده ليه وبتاع، وقام جت قعدت تجري برضه. عارفه ان اختك دماغها تعبانه من صغرها. المهم فكك. هي فين دلوقتي؟ قاعده في الشقه هناك، بس انا سبتها وجيت لك، فانا مش عارفه بقى هي شافت حاجه فعلا ولا مالها ولا في ايه. خلاص سيبك مني، كده كده هبقى اكلمها. روحي انت يلا، وانا هبقى اكلمها بعدين. ماشي. ده انتوا عيله وش. عيله كلها ركبها فريد، انا مالي. ان ريحتنا عم برا مصر. ما اكلم اختي بقى شوفها ايه، بس انا بحب عيد التليفون هنا عشان انا الاشقية هنا. الو. ايوه يا بنوة. يا قلبي انت فين كده؟ انا في البيت. طب بقول لك يا اختك جت كلمتني قالت لي ان انت شفتي حاجه غريبه كده وبتاع، كان ايه؟ يا بنوة انا بشوف حاجات غريبة اصلا في البيت، انا مش عارفة في ايه، انا تعبت. مرة شفت دخان طالع من الأوضة من تحت عقب الباب، ودخلت اصحي هدير لقيت شكلها اتغير. دخان؟ هتلاقي عفريت كان بيدخن بس ما تهزريش. انت في جد والله؟ بتهزر، انت بتضحك يا بنوة. كلام جد. والله بكلم بجد. طب وبعدين؟ مش عارفة اخرتها ايه، انا عايزة اقول لمحمد بس قلقانة. ما بص بقى لله، إيه تبقى شارك قرآن في الشقه وما تقلقش من حاجه. حاضر يا بنوة.